من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. سبحان الله. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. سبحان الله. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.